بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على خاتم النبيين. إذا شفنا في الحصة السابقة شفنا لاكتيفيتي كوميونيكاسيون، شفنا لاكتيفيتي لونغ اي كوميونيكاسيون. الآن غادي نشوفوا لاكتيفيتي اورال. إذا ملي تنقولوا لوغال يعني الشفوي يعني قدرتكم، مهارات ديالكم الشفوية، يعني وقدراتكم على يعني النطق باللغة الفرنسية بشكل سليم، يعني باستخدام المصطلحات والاشياء اللي تعلمتوها في لي زاكتيفيتي الاخرين، لاكتيفيتي ديال لا لونغ ولاكتيفيتي ديال الاكتيفيتي الاخرى اللي هي يعني لاكتيفيتي ديال لو ليكتور. دونك من المفروض انكم تستثمروا هادشي اللي شفتوه في لا ليكتور في لا لونغ كومونيكاسيون، تستثمروه ياك. شنو هي تستثمروه؟ يعني تستخدموه في اللغة ديالكم، يولي دارج في اللسان ديالكم، ويعني وتقدروا انكم يعني تهضروا به يعني هذا هو المطلوب، انكم تهضروا باللغه الفرنسيه. ها داكوغ. وبما انها يعني للاسف لحد الان اللغه الفرنسيه هي اللغه الثانيه في البلاد، آه، كنتمناو تكون اللغه الانجليزيه، اللغه الثانيه في البلاد، اللغه الثانيه في الدراسه، في التعليم، في المجال التعليمي. بون الوغ حنايا يعني دستوريا، من الناحيه الدستوريه كيف ما شفتوا في التربيه على المواطنه، فحنايا اللغه العربيه اللغه الرسميه، وكذلك اللغه الامازيغيه هي اللغه الرسميه. إلا أنه يعني الاستعمال في المجال ديال التعليم ديال الدراسة، فالأمازيغية باقا متأخرة بزاف. وبل يعني أنا اللي لاحظت إن حتى الناس الأمازيغ فما، حتى المثقفين الأمازيغ فما عندهمش يعني داك الاهتمام الكبير زعما باش يوصلوا لغتهم يعني انها تكون في يعني كلغة ثانية حتى في المجال التعليمي وكذا. فكنلاحظ انهم كيهتموا باللغه الفرنسيه اكثر من لغتهم الام اللي هو اللغه الامازيغيه. يعني هذه ملاحظه، كيهتموا باللغه الفرنسيه، مع ان اليوم المجال ديال المعرفه العلميه، المجال ديال يعني ما ينشر في يعني في مجال العلوم، مجال المعرفة، فينشر باللغة الإنجليزية. إذا فمن المفروض أنه إلى غنهتموا باللغات الأجنبية على أساس أنها، فمفروض تكون اللغة الإنجليزية. المهم هذا نقاش آخر. نبقاو مع لوغال. دونك عندنا لوغال يعني الشفوي. proposition d'un titre pour le journal de classe. proposition. شنو هو proposition؟ proposition هي اقتراح proposition اقتراح d'un titre اقتراح عنوان d'un titre pour le journal de classe. donc proposition اقتراح عنوان pour le journal de classe. donc انت كتلميذ او كتلميذه تقترحوا عنوان للجورنال ديال الكلاس. اذا لوبجيكتيف ديال هاد لاكتيفيتي اورال، إذا objectif proposer un titre pour son journal de classe، يعني اقتراح عنوان pour son journal de classe، يعني من أجل يعني جريدتكم القسمية، جريدة القسم. واضح؟ إذا لو سيبور يعني عندك هنا مجموعة ديال الكلمات اللي ممكن تصلح تكون يعني تكون يعني تيتر ديال الجورنال. لو بوتي بيدول، مون كوليج يعني إعداديتي. لو جورنال دي زونفون يعني جريدة الأطفال مثلا. لا ماريل لو بوتي زيكوليي، لو بوتي ايكوليي بمعنى يعني المتمدرس. ايكوليي هي المتمدرس، لو بوتي هي الصغير، المتمدرس الصغير. ثم عندنا لو جورنال اليكول يعني الجريدة في المدرسة. لو بوتي كوتيديان يعني اليومي الصغير. Hein, le petit terrasson, le petit terrasson, je comprends pas ce que ça veut dire terrasson. Donc هذا قال لك j'observe et je comprends. J'observe ألاحظ وأفهم. J'observe les titres ci-dessus يعني يعني ألاحظ العناوين يعني فوقه. Et je réponds aux questions suivantes يعني أجيب على الأسئلة التالية. De quel élément se compose-t-il؟ يعني هاد العناوين de quel élément se compose-t-il؟ يعني généralement il se compose de deux mots. Les éléments les se composent ديال هذاك او deux mots. Le petit bidule, mon collège. Le journal des enfants, le petit écolier. هذا
لا ماريل فيه كلمة واحدة، كلمة واحدة، لا ماريل كلمة واحدة. Le petit quotidien, deux mots. Le petit terrasson, deux mots. Le journal à l'école, deux mots. يعني كل العناوين هذه أغلبيتها فيها جوج ديال الكلمات، دو مو، ياك. d'après les titres يعني d'après les titres à qui s'adresse ce journal. يعني من خلال هاد لي تيتر اللي شفتو، يعني هاد العناوين اللي شفتوها، à qui s'adresse ces journaux. يعني هاد الجرائد هذه لمن متوجهة. ادريس يعني توجه، هي الادريس. الترجمه الحرفيه ديال كلمه ادريس هي عنوان، ياك، عنوان. دونك ملي تنقولوا اكي سادريس سي جورنو، هنايا يعني هنايا ادريسي يعني توجيه، يعني لمن كت متوجهه هاد الجرائد، او لمن كتادريسا يعني لمن باغا تمشي، شنو العنوان اللي كتقصدو. داكوغ. دونك هنايا يعني لمن هي موجهه هذه الجرائد. اذا موجهه لمن؟ للاطفال. الاطفال علاش؟ لان دائما هانت لو بوتي في هذا العنوان، لو بوتي enfant، لو بوتي بتيت، école، دونك écolier، دونك موجهه لمن؟ للاطفال. دونك الوغ d'après les titres, donc d'après les titres, les journaux s'adressent aux petits enfants, ou يعني s'adressent يعني aux élèves tout simplement, aux élèves. D'après les bon alors sur quoi les infos sur quoi nous informe chaque titre. Sur quoi nous informe يعني على اش كي علمنا. sur quoi على ماذا nous informe يعني يعلمنا أو يخبرنا chaque titre، يعني يخبرنا كل عنوان. كل عنوان اش كيخبرنا؟ يعني كيخبرنا على أنه هذا الجورنال خاص بالتلاميذ والأطفال. لو بوتي بيدون يعني خاص بلو بوتي. مون كوليج يعني خاص بالتلاميذ الإعدادية. لو جورنال دي زونفون يعني معنيته أن هذا الجورنال هذا هو خاص بالأطفال. كذلك لو بوتي كوتيديان يعني أن هذا الجورنال هو جورنال صغير وبالتالي فهو خاص بالصغار. لو بوتي إيكولي يعني المتمدرس الصغير، بمعنى أنه خاص بالأطفال المتمدرسين إلى آخره. دونك هذا هو يعني المعلومات اللي كيعطينا يعني كل عنوان من هذه العناوين. هنايا je retiens le titre d'un journal doit être court et accrocheur. court et accrocheur. Le titre d'un journal يعني عنوان الجريدة doit être court، خاصو يكون قصير يعني court ça veut dire قصير، et accrocheur مثير يعني كتقراه يعني تتفهم المعنى ديالو. مثير ويعني تعطي المعنى ديال المقصود بهذا، يعني المقصود بهذا الجورنال. Il renseigne général sur son orientation يعني تعلمنا. il renseigne يعني تعلمنا généralement تعلمنا عادة sur son orientation كيعلمنا بالتوجه ديالو. الجورنال تعلمنا بالتوجه ديالو. et son lectorat. son lectorat ça veut dire الناس اللي غيقراوه، يعني تعلمنا بالتوجه ديالو وتعلمنا حتى بالناس اللي غيقراوه. لو بوتي ça veut dire غيقراو دي بوتي، ما يقراوش كبار. je m'entraîne. Donc, je m'entraîne. On te demande de participer à la conception d'un journal de classe. Que propose-t-il comme titre accrocheur? On te demande يعني غادي نطلبوا منك يعني انت غادي نطلبوا منك نطلبوا منك de participer المشاركة à la conception يعني في إنتاج un journal de classe. à la conception d'un journal de classe يعني باش أننا نصيبوا journal de classe، جريدة ديال القسم. proposeras-tu ماذا ستقترح أنت؟ proposeras يعني ماذا ستقترح، يعني au futur هذيك. proposeras-tu comme titre يعني ماذا ستقترح كعنوان accrocheur comme titre accrocheur يعني مثير ويعني يعني يجلب الانتباه.
دونك في نظركم شنو غتقترح نتايا؟ واش غتختار شي واحد من هاد العناوين هادي، ولا دير عنوان من عندك؟ دير عنوان من عندك. مثلا تكتب لو بوتي شيرشور مثلا، الا كنتي باغي دير لا غوشيرش مثلا بتي شيرشور. ولا ممكن تقول يعني ليتيديون دو دوما، ولا شي حاجه مرتبطه بدوما. ولا ممكن تقول لوم دو دوما مثلا، رجل الغد، لوم دو دوما مثلا، بوركوا با. ممكن تقول جو سي با. يعني حاولوا تفكروا في عناوين مثيرة ومهمة، يعني لي جورنال ديالكم نتوما، جورنال اللي غديروه نتوما. داكوغ. نمشيو جو ميفالو يعني هذه دائما كيف ما متعودين. هاد جي ميفالو يعني تقويم ذاتي، تقويم ذاتي. فالتقويم الذاتي كتحددوا واش ضبطتوا واحد المهارات. هنايا عندنا ثلاثه المهارات. المهم هنايا في الازرق تيقول لك je suis en mesure de proposer un titre qui. يعني أنا قادر de proposer، يعني قادر على اقتراح un titre، قادر على اقتراح عنوان qui accroche le regard يعني يثير الانتباه ويثير النظر. informe sur la thématique générale du journal، يعني يعلمنا la thématique générale. ça veut dire التيمة العامة، أو يعني العامة لهذه الجريدة. et sous forme de nom ou de phrase nominale، يعني على شكل اسم أو جملة اسمية. دونك غتشوف راسك واش انت قادر دير هاد الاشياء هادي، وكل حاجه قدرتي ديرها غادي تكتب عليها وي، اللي ما قدرتيش ديرها تكتب عليها نو. وغادي تحاول تعاود يعني تشوف الدرس ديالك من الاول باش تقدر دير هاد المساله هادي. اذا سالينا من لورال، اذا كان هذا لورال سالينا من لورال. غادي نمشيو ليكري، لا ماكيت دو لا اون. دونك لا ماكيت كيف ما شفنا في الدرس ديال كومونيكاسيون. نرجعوا ليه. ها هو الدرس. لا ماكيت، شو لا ماكيت؟ يعني لا ماكيت، لا مانشيت. دونك l'objectif c'est concevoir يعني إدراك la maquette de la une avec le titre du journal. donc la maquette يعني هي نموذج مصغر لل يعني الجريدة. يعني هذا هو لو سيبور، نورمالمون هذا هو لو ماكيت. consigne dans le but d'élaborer un journal de classe. يعني في الهدف هو élaborer يعني إنشاء un journal de classe، يعني جريدة للقسم. vous choisissez tes camarades et toi، يعني غتختاروا. vous choisissez ça veut dire تختاروا tes camarades يعني camarades يعني الأصدقاء ديالك أو الزملاء ديالك. et toi un titre accrocheur en pertinent يعني accrocheur يعني مثير، و pertinent يعني في دقيق. pertinent. et vous concevez une maquette pour ça une. يعني غتاخدوا هذاك لو تيتر وغادي تصايبوا واحد لا ماكيت ديال بور سا اون، ديال لا اون. داكوغ. يعني غادي ديروا لا ماكيت هو تخطيط ديال لا اون، يعني غتصايبوا لا اون على حساب يعني لو تيتر اللي درتوه. داكوغ. اذا j'observe je comprends. j'observe يعني ألاحظ وأفهم. je revois les unes des journaux déjà étudiés en classe. يعني غادي نشوفوا les unes des journaux اللي déjà شفناهم في لا كلاس، يعني déjà شفناهم. et celles d'autres journaux cherchés hors classe. وزعما والاخرين لي اون ديال الجرائد الاخرى اللي شفناهم خارج القسم. اللي شفناهم داخل القسم شفنا بزاف ديال لي زون. شفناها هي هذه اون ديال لو موند، ياك. شفنا وحده اخرى ها هي لو كوتيديان، واحد العدد. وشفنا اول حاجه شفناه هو العدد، هذا عدد اخر
ماشي نفس العدد ديال لا اون ديال مون كوتيديان. دونك شفنا مجموعه ديال لي اون داكوغ، شفنا مجموعه ديال لي اون. دونك فوالا. إذا ثانيا je dégage les composantes que je désigne par leur nom et d'écrire leur emplacement sur la page. دونك غادي نعتمد على هادي، نعتمد على هاد الخطاطة اللي هنايا شفتوها هادي، البوندو مونشيت ياك، oreille يعني جوج ديال لي زوغاي اونتر لي مونشيت، تريبون لا فونتر سو تريبون يعني الى اخره، لو شوفال لو ريد شوسي. دونك هذاك الشيء اللي درناه في هذا الدرس هذا غادي نعاودو نديروه في هذا. يعني وحاولوا ما يمكن يعني ديروا بحال هاد لا اون، هذه لا اون ديال الاطفال، نتوما ديروا بحالها داكوغ. غادي نشوفوا داك الشيء اللي عارضين عطاوكم. اذا فوالا. اذا غادي نحاولوا نديروا اون ماكيت، غنشوفوا ها هي هاد لو سيبور اللي حدانا حتى هو، نحاولوا نديروا بحالو. غادي حتى هي سي اون 24 اور، سي اون غنشوفوا حتى نديروا حاجه بحالها داكوغ. دونك الوغ جو روتيان يعني الاشياء التي يجب ان احتفظ بها، جو روتيان يعني الاحتفاظ داكوغ. La maquette est la présentation plus ou moins précieuse. La maquette يعني هي une présentation، هو عرض plus ou moins précise plus ou moins précise يعني تقدر ما تكونش دقيقة. دي تيتر دي illustrations يعني فيها العناوين، فيها دي illustrations، فيها صور، et du texte فيها نصوص، فيها النص. mise en page يعني يعني مقدم مع لا باج. سي لو دوكيمون يعني هو الوثيقه à partir duquel s'effectue la mise en page définitive. يعني هاد لا ماكيت هادي يعني تتكون تجريبيه في الاول، وهي على الاساس ديال لا ماكيت في الاخر كدار لا اون ديفينيتيف يعني لا اون نهائيه. Pour réaliser une bonne maquette, on doit d'abord définir. Pour réaliser une bonne maquette, يعني باش أننا نصيبو، réaliser ça veut dire نصيبو une bonne maquette يعني واحد الماكيت مزيانة. On doit d'abord définir يعني خصنا نديفينيو le format du journal، يعني الفورما ديال الجورنال، واش غادا تكون يعني صفحة كبيرة ولا صفحة متوسطة ولا. Donc la format du journal، الفورما ديالو داكوغ. لا كاليتي دو بابي يعني الجودة ديال الورق، كيفاش غادي يكون الورق ديال هاد الجورنال. لو نومبر دو كولور يعني عدد الالوان، دونك ممكن يكون بلون نوار، ممكن يكون فيه الوان اخرى، احيانا تيكون الاحمر الاخضر الازرق. ماشي ضروري يكونوا جميع الالوان، ممكن يكونوا غير 3 ولا 4 ديال الالوان تيفيو بالغرض. او لا يكونوا الالوان كاملين، الا كانت عندكم طبيعه فيها ملونات فيها الالوان كاملين سي بيان. لا بيريوديسيتي يعني تتحدوا لا بيريوديسيتي ديال هاد الجورنال اللي غديروه، واش غديروه اسبوعي ولا غادي ديروه يومي. دونك سوا كوتيديان سوا hebdomadaire سوا mensuel. La maquette doit retenir l'attention du lecteur. يعني لا ماكيت يعني هاد النموذج doit retenir يعني يشد l'attention، يشد الاهتمام او الانتباه. l'attention يعني الانتباه دو ليكتور يعني يشد انتباه القارئ، لو ليكتور هو القارئ. Donc voilà, je m'entraîne, j'élabore avec mon groupe يعني غادي ننشئوا مع المجموعة ديالي la maquette de notre futur journal de classe. يعني غادي نصيبوا la maquette ديال الجورنال ديالنا المستقبلي ديال la classe. Je choisis avec mes camarades un titre appertinent et accrocheur. يعني غادي نختار واحد تيتر، واحد العنوان appertinent يعني عنوان دقيق، ويعني appertinent et accrocheur مثير، ويعني يجلب الانتباه
ياك. هذيك ام بي ça veut dire ملاحظة. Donc j'élabore la maquette demandée sur une feuille à part une feuille à part. دونك غادي نصيبوا لا ماكيت في ورقه يعني بوحديتها، ماشي في الدفتر ديال القسم، في ورقه بوحديتها. داكوغ، في ورقه سيباري، اون فوي ا بار يعني ورقه منفرده. داكوغ. دونك عاوتاني جو ريانفيستي يعني استثمر هاد التعلمات هذا. جو كومبار لا ماكيت دو نوتر جروب à celle élaborée par d'autres groupes. يعني جو كومبار، شنو هي كومبار؟ اقارن لا ماكيت دو نوتر جروب، يعني لا ماكيت اللي صايبها الجروب ديالنا مع لا ماكيت اللي صايبوا الجروبات الاخرين. داكوغ، لان نورمالمون في ان كلاس يعني غيكونوا بزاف ديال الجروبات، كل جروب غيكونوا فيه 3 حتى 4 حتى 5 الاشخاص، حتى 5 التلاميذ. داكوغ، يعني تحاولوا تصيبوا لا ماكيت ديالكم وغتشوفوا لي ماكيت ديال الجروبات الاخرين، ديال التلاميذ الاخرين. دونك جو ميفالو يعني تقويم، يعني التقويم الذاتي. دونك كيف ما قلنا دائما التقويم الذاتي يعني تنشوفوا فيه يعني واش عرفتي المعلومات اللي مكتوبين هنا، واش كتعرفهم وتقدر تتعامل معاهم. جو فيريفي سي لا ماكيت كومبوز، يعني جو فيريفي كنتاكد، فيريفي يعني اتاكد، سي لا ماكيت الا كانت لا ماكيت كومبوزي يعني لا ماكيت اللي جمعناها كومبرون لي زيليمون سويفون. كومبرون يعني فيها كومبرون فيها لي زيليمون يعني العناصر التاليه. شنو هما العناصر؟ لو بوندو، لو بوندو يعني اللي تيكون الفوق، لا مونشيت اللي هو العنوان، والطريقه ديال كتابه العنوان ما تكتبوش ديريكت، غتحاول دير فيه شي ديفورميه وهذا باش يجي ادابتي مع الفكره اللي باغي توصل. ثم عندنا لو نو دو جورنال، لي نو دو جورنال اي لا بلاس دي زارتيكل، غنرجعوا لهذيك اللعيبه اللي كنا شفناها في الاول، يعني هذاك التصميم ديالها يعني كوم سا. بوندو كيف ما قلنا تيكون في الفوق، لا مونشيت تكون هنا، لا مونشيت راه هي اللي فيها العنوان، ثم لومبلاسمون دي الفونتر، لومبلاسمون و لوغييت و لو شوفال، يعني لومبلاسمون دي زارتيكل. داكوغ، لومبلاسمون دي زارتيكل. فوالا، اذا غادي نشوفوا واش عرفتي. فيريفي واش الماكيت ديالك فيها هادشي، واش فيها الفوندو، فيها المونشيت، فيها لو نو دو جورنال، فيها لا بلاس دي زارتيكل. دونك الا كان فيها داكشي كله غدير وي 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 اي سي بيان. دونك فوالا، الحصه الجايه غادي نشوفوا لي كومبوزونت دو لا اون. داكوغ، اذا شكرا على حسن تتبعكم والى اللقاء في العرض المقبل.